السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم بقناة شيوات حنان اللطفاوي. اليوم بإذن الله حبيت نشارك معكم الغريبة ديالنا اللي هي القطبان مشرملين بواحد الشرمولة غزالة، واحد التتبيلة بنات زوينة ديال الصدر ديال الدجاج، كيجيو غزالين ورائعين. غير جربوا هاد الطريقة ديال هاد الشرمولة البنات، راه غادي تنال الإعجاب ديالكم والاستحسان ديالكم. لما لا ولا عجبكم هاد الفيديو البنات ما تنسونيش من الاشتراك في القناة ديالي وتفعيل الجرس باش ديما يوصلكم الجديد، وبارطاجيو مع حبابكم وصحابكم باش تعم الفائدة. وبلا ما نطول عليكم غندوز باش نعطيكم المكونات والطريقة ديال التحضير ديال هاد الغديوه اللي كتجي اكثر من رائعة، وبالاخص هاد القطبان ديال الصدر ديال الدجاج كيجيو زوينين بزاف. بسم الله على بركة الله. كيف راكم تشوفوا معايا عندي هنا 1 كيلو ديال الصدر ديال الدجاج البنات، راه كيدير 55 درهم الكيلو، وبالنسبة لديال la dinde راه كيدير 70 درهم. انا غنرافق معاهم كيف راكم تشوفوا معايا، غندير زعلوك الدنجال، وكذلك غندير البنات تكتوكه بفلفله صفراء حمراء خضراء كيف راكم تشوفوا معايا. صافي هنايا من بعد غسلت داك الدجاج مزيان البنات، هنايا خليته حتى نشوف ليا مزيان، ومن بعد راني كنقطعو كيف راكم تشوفوا معايا. القطيعات يكونوا بين وبين باش غادي نخليه يتشرمل ليا. هنا البنات راه غنخليه واحد ساعتين هو كيتشرمل ليا، ولا كان من الافضل تخلوه ليلة كاملة. هنا درت غير بصله صغيرة كيف راكم تشوفوا معايا، ولكن رققتها مزيان مزيان كيف تشوفوا معايا في الصورة. صافي هنايا غندير هنايا شوية ديال القزبور يابس، تا هو كيجي زوين البنات. وهنا غندير شوية ديال الكركم اي الخرقوم بلدي كيف راكم تشوفوا معايا، وهنا شوية ديال السكينجبير ما نكثروش البنات، وهنايا واحد القبيصه صغيرة ديال الكمون تا هو كيجي غزال البنات، كيجي خطير في هاد الشرموله. وهنا غندير شوية ديال الملحة، وكذلك هنا غنضيف زيت الزيتون حتى هي كتجي زوينة بزاف. وهنايا درت القزبر والمعدنوس غير شوية، ولكن من بعد البنات غنعاود نزيدو. كذلك غا عندي واحد الحامضه غادي نعصرها وغادي نديرها. كذلك عندي هنا شوية ديال الفلفل الاسود اي البزار، وعندي هنا نصف حامضه البنات قسمتها. من بعد غادي نجيب واحد الصفايه هكا باش ما كيطيحوش ليا هذوك العظيمات، غادي نعصرها مزيان. وهنايا كذلك غادي ندير ديك الصوص ديال الصوجا كيف راكم غادي تشوفوا معايا شوية. انا عندي هاد الصوجا البنات ثقيلة ماشي الخفيفة. من بعد كيف راكم تشوفوا معايا تما راه شوية البنات الدنجال وشوية كذلك الفلفله، ودرتهم في ديك البلاستيكه وخليتهم على جنب. انا راني هنا وهنا وهنا. من بعد كذلك هنا البنات هانتوما راه كنوريكم هنا الفلفله من بعد ما شويتها هذيك الحمراء والصفراء والخضراء كيف راكم تشوفوا، وكذلك الدنجال درتهم في ديك البلاستيكه. هنا البنات كنوريكم هاد العويدات ضروري كنرقدوهم في الماء. وهنا زدت واحد الفص ديال الثومه فقط البنات، وزدت كذلك شوية ديال الفلفل الاحمر نسيتو البنات التحميره، وزدت كذلك شوية ديال القزبر والمعدنوس. وصافي البنات غادي نخليهم هنايا على جنب. وكذلك هنا عندي ديك الفلفله صفراء وحمراء درت لها شوية ديال زيت الزيتون، ودرت لها البنات شوية ديال البزار والملحه. وهذه الفلفله اللي شويتها البنات من بعد ما غسلتها هي والدنجال كيف راكم تشوفوا معايا، خليتها كذلك حتى هي حتى كتسقطر. وهنا البنات راه déjà انا مشاركة معكم هذه ديال الصوص ديال التكتوكه. هنا درت الروز البنات كيف راكم تشوفوا معايا. هاد الطريقة ديال الروز راه déjà مشاركة معكم بالقناة. وهنا البنات راني كنمشي للفران كنطيب الخبز، كنوريكم هذا الخبز ديال القمح الكامل. راني كنمشي للفران، من الفران هنايا خاص غير الانسان خاصو ينظم غير الوقت ديالو، راه غير بوحدي وكندير هادشي. صافي هنا من بعد البنات ما خليتهم ساعتين، دزت هنا كنركب هذوك القتيبات ديالي ديال الصدر ديال الدجاج. درت هنا البنات جوج، وكندير ديك فلفله صفراء، ومن بعد كندير جوج، ومن بعد كندير فلفله حمراء، ومن بعد كندير جوج. انا درت هنايا 6 القطع في هاد اللي كيغدو البنات، او هاد القطيبه البنات اللي كنديروا فيه ديال الشواء. صافي هنايا غادي نخليهم على جنب. راني شاركت معكم كلشي داكشي اللي درت. كنت البنات بغيت ندير الفريت ولكن ما بقاش ليا الوقت، انا الفريت كنديرها غير في الفران حتى شي مرة ان شاء الله باذن الله، وغادي نشاركها معكم. حتى هي كتجي زوينة بلا قليان بلا والو في الزيت، كتجي البنات خطيرة في الفرن. صافي هنايا انا غنستمر هكا حتى كنكمل هذوك القطيبات ديالي كاملين، غادي نعمرهم. ومن بعد هنايا كيف راكم تشوفوا دزت هنا كيف قلت لكم راه يدي هنا وهنا. من بعد قطعت هذيك التكتوكه البنات، وكذلك حتى هي درت ليها الصوص ديالها. صافي هنا عمرت هذوك القتيبات كيف راكم تشوفوا معايا، خليتهم على جنب. غندوز نشعل الفاخر البنات، راكم غتشوفوا معايا درت معكم خطوة بخطوة. ها انتم البنات راه درت هنا الفاخر كيشعل. صافي من بعد هنايا شوينا الفاخر ديال شوية البنات عفوا دوك القتيبات كيف راكم تشوفوا معايا. صافي هنا حتى الطبيله ديالي درت داك الخص، ودرت واحد السلطة البنات ديال الخيار وديال الخص وديال الطماطم. صافي هنا زينت هكا، درت الروز شوية ديال التكتوكه شوية ديال الدنجال كيف راكم تشوفوا معايا تا هو بالصوص ديالو. درت هنا بنات هذوك الطبيصلات كذلك فيهم تا هما الخيار والخص ومطيشه كيف راكم تشوفوا. والخبيز ديالي ديال القمح حتى هو البنات شاركته معكم، شوفوا معايا كي كيجي غير القمح الكامل البنات اللي بالنخاله ديالو كيجي زوين. وهذه هي الغديوه ديالنا، كنت ندير لهم عصير البنات ولكن ما بقاش عندي الوقت، صافي قلت حتى مرة اخرى ان شاء الله باذن الله. وهذه هي الغديوه ديالنا، كنتمنى ان شاء الله باذن الله لو وصلتي اختي هنا ما تنسينيش من واحد like، الله يجازيكم بخير، وبارطاجيوها مع حبابكم وصحابكم باش تعم الفائدة. وغادي نقول لكم بصحتكم وراحتكم، والى فيديو لاحق ان شاء الله باذن الله، والسلام عليكم.